هلا والله وغلا بمتابعينا الحلوين، رجعنا لكم بفيديو جديد على قناتكم VS Gulf Beauty. فإذا تبون شعر ناعم صحي ولامع من أول استخدام، اضغطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، وخليكم معانا للآخر لأن هالوصفة فعلا كنز طبيعي. يون سيانا شعري كان ناعم مثل الحرير ولامع وسهل التمشيط، بس مع كثرة الاستشوار، الغبار وقلة العناية صار خشن ومجعد ومليان تقصف. قلت أجرب الكيراتين الكيميائي مثل ما يسوون الكل، وكان فعال بالبداية، بس مع الوقت لاحظت إن شعري بدأ يجف أكثر ويتساقط بشكل يخوف في لماد. ومن هني قلت خلاص ببدأ أعتني بنفسي وبشعري بطريقة طبيعية، وبدأت أدور على وصفة تعيد لشعري الحياة. ويا حظي لقيت الوصفة السحرية، التركيبة اللي تجمع كل الفوايد اللي شعرك يحتاجها. والحين بقولكم الخطوات بالتفصيل، خليكم مركزين. أول شيء بنحتاج رز نطبخه لين يذوب ويصير طري، وبيطلع منه ماء نشويه كثيف ولونه أبيض. لما تشوفين الماء صار جاهز خليه يبرد شوي، بعدين غطي بشاش أو قماش نظيف واصلفيه زين. هذا السائل الأبيض الغني بالبروتين هو الأساس، هو الكيراتين الطبيعي اللي بيحول شعرك لشعر ناعم كالحرير. اضغطي على الرز بالملعقة عشان تطلعين منه كل الفوايد. خذيت جل بذور الكتان وضفت 3 ملاعق كبار منه على الخليط. جل الكتان بيقوي الشعر، يرطبه ويعطي لمعة طبيعية تخطف القلب. ولو عندك قشرة أو حكة أو حساسية في فروة الراس، الوصفة هذه بتهدي كل شيء وتعالج المشكلة من جذورها. بس لا تنسين الرطوبة اللي نحطها في شعرنا لازم نقفلها عشان ما تتبخر وتضيع الفايدة. وهني بيجي دور الجليسرين. أضفت 3 ملاعق منه لأنه يسوي طبقة حماية حوالين الشعر ويخليه ناعم رطب وحريري الملمس. بعدها حطيت زيت خروع، وتقدرين تضيفين بداله أي زيت عطري تحبينه مثل الروزماري. زيت الخروع يعطي كثافة، يغذي البصيلات ويقوي الشعر من الجذور حتى الأطراف. الحين خلونا نطبق الوصفة على الشعر. اغسلي شعرك بأي شامبو خفيف وخالي من السلفات، نشفيه شوي وبعدين قسميه خصال صغيرة. خذي الخليط ووزعيه من الجذور لين الأطراف، ودلكي فروة راسك بحركات ناعمة، هذا بيخلي الامتصاص أفضل. غطي شعرك ب shower cap وخلي الوصفة على شعرك من 30 إلى 40 دقيقة. بعدها اغسلي شعرك بشامبو ناعم وخالي من المواد القاسية. النتيجة؟ من أول مرة بتلاحظين فرق كبير. شعرك بيصير ناعم، مرتب، لامع، وريحته حلوة بعد. والأجمل إن ما في أي مواد كيميائية، يعني ولا ضرر ولا تساقط ولا تلف. فإذا حبيتوا هالوصفة جربوها وشاركونا تجاربكم تحت في التعليقات، ولا تنسون ال like وال subscribe وتفعيل زر الجرس. قناتكم VS Gulf Beauty دوم تقدم لكم وصفات طبيعية وأفكار تخلي جمالكم يبرز بشكل آمن وصحي. خليكم متألقين واعتنوا في نفسكم. الله يحفظكم ومع السلامة.